الله. بيك والبركة ان شاء الله، صحة وعافيه. ان شاء الله. شيخنا الغالي العزيز ابو وليد. خلي الشيخ هو يحكي. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. كل مجلس يا شيخ العزيز. وكل قعدة إذا يجي ذكر الرسول بيها، الله يجعل بيها بركة. اللهم صل على محمد وآل اللهم صل محمد. على محمد وآل محمد. احنا بالأول نسأل من الله، وهذا البخت اللي هو بختنا كل احنا اسم كعب. والنعم منك شيخ. هذا نتبرك بهذا الاسم ونحتز، لكن المفروض علينا أن الكل نحافظ على اسمنا. هذا اسمنا الحمد لله حاليا اسم بارز عند كل القبائل. كل كل العراق. القبائل. بسم الله الرحمن الرحيم، وجعلنا لكل شيء سببا. احنا الله جعلنا سبب، ما طولنا حي نرزق، مفروض ان نخدم كل ابنائنا خدمة واقعية بدون مسميات. صحيح. وبدون مطامع. هذا الواقع حتى يكبر هذا الاسم. هسه احنا البارحة كنا فاتحة عند قبيلة البزون. الحقيقة شفنا الوضعية وشفنا هاي القبيلة تكاتف، أخوي قليل متواجد. احنا نريد ان شاء الله مثل ما نشوف القبائل، نريد شعب بدون مسميات. كلها تلتم. نريد شعب اسم واحد، نريد العرض واحد. تكاتف. والاسم واحد. وبوجودك. والتكاتف واحد. إن شاء الله هذا بوجودك. طلبنا، واحنا ناس المنطر، خلصنا المنطر، وان شاء الله الورانا ان شاء الله هم بك البركة. هم يقومون بالواجب. صحة وعافية، طولة العمر. ان شاء الله. أشكركم ان شاء الله. صحة وعافية. ان شاء الله.